زنك بتاع الحقيقه عامل محدد لتخليق اندول حامض الخليج الاي اي اي، فيقل المحتوى الاوكسيني عند نقص الزنك وتزداد سرعه تكوينه بعلاج النقص. الاوكسين بيخلق التريبتوفان والزنك له دور كبير في تخليق التريبتوفان. اعراض نقص الزنك: تبقى الاوراق يميل للون الاصفر او الابيض، تنتشر الاعراض بين العروق ثم تصاب بها العروق بتقدم الاصابه، وتميل الاوراق الى زياده في السمك، وتعقد السيقان والسلاميات موت البرم الطرفي بتقدم الاصابه. دي اعراض نقص الزنك في المانجو والعنب في الموالح. دي في الموالح برضو. أسمدة الزنك: عادة الزنك بنضيفه رش ورقي عن طريق كبريتات الزنك زمان، وبعدين الزنك الإيديتا، وفي معدلات الإضافة في التربة عادة بنوصي من 5 لـ10 كيلو جرام في الهكتار. ودي معقدات تخليب الزنك أثبتت تفوقها في تغطية احتياجات النبات من الزنك مثل البيجو زنك الزنك المقلب عضويا.